المشاكل اللي بتقابل أي واحد غير ناطق باللغة العربية لما بيسافر دولة خليجية أو دولة عربية عموما، هي عدم معرفته بالتواصل مع أهل البلد دي. لكن سبحان الله بنلاقي في ناس مع خبرتها الطويلة، مع وجودها لفترات طويلة داخل الدول العربية، بيكون عندها المقدرة إن هي تعرف تتواصل وتعرف تعلمك اللغة بطريقة سهلة وبسيطة لغير الناطقين باللغة العربية. عم أبو فيصل وزير غربة باكستان، تفضل يا أبو فيصل. يا مرحبا، أهلا وسهلا. أول شيء نتشرف في وجودك أخ علي محمود هلال، بارك الله فيك. وإحنا كلنا في درب الخير، في عمل الخير، نحاول نعلم اللغة العربية للناطقين بالأردو. نعم. خاصة يعني المغتربين. فأنا ذهبت إلى مستوصفات ومستشفيات وتكلمت مع الدكاترة، وكانوا يعني محتاجين تعليم اللغة العربية للغير الناطقين بالعربي، خاصة إخواننا اللي في الهند وباكستان وبنغلاديش، حتى في سريلانكا بعد. فالجمهور كثير يعني. وانت عندك المقدرة انك انت توصل المعلومة بكل سهولة وبساطة الحمد لله، وتوصل لهم اللغة اللي هي بنسميها اللغة العامية الدارجة اللي هي محتاجها في حياته اليومية، خاصة اللهجة الكويتية والمصرية والخليجية. بارك الله. تابعوا عم أبو فيصل، اعملوا اشتراك على القناة لو انت عاوز تتعلم اللغة العربية. بارك الله فيك، جزاك الله خير.